حصنت نفسي وأهلي ومالي وذريتي بالله الحي القيوم الذي لا تأخذ سنة ولا نوم هو حسبي ونعم الوكيل اللهم أبطل أثر عين حاسدة حاقدة تتمنى زوال النعمة اللهم أخرج كل عين من حيث دخلت اللهم أبطل أثر عين معجبة نظرت وما ذكرت اللهم إني أعوذ بك من شر ما أجد وأحاذر اللهم إني أعوذ بك من الفقر والفاقة والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم رب الناس أذهب البأس اشف وأنت الشافي شفاء لا يغادر سقما أعوذ بكلمات الله من شر ما خلق